السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم البروبليم تاع ليكزام بلان 1. اخر مره خدمت معكم الفيديو الاولاني، خدمت معكم لا بروميير بارتي ولا دوزيام بارتي، وفي هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا تخوازيام بارتي و الكاتريام بارتي. ونبداو على بركه الله. في لا بروميير كيسيون كتقول لنا montrer que f admet une fonction réciproque f moins a définie sur un intervalle g à déterminer. دونك الا رديتو البال تما ما عطاوناش جاك لانترفال اي، دونك غنخدمو اف غنخدمو عليها، خصنا نمونطريوها بانها كونتينيو و ستريكتومون مونوتون على الدومين دو ديفينيسيون تاعها كامل. دونك نمشيو نشوفو واش هاد لو كونديسيون بصح فري، بويسكو قالوا لنا مونطري دونك راه غادي يكونوا فري. نبداو بلا كونتينيتي. راهو ديجا مونطري في لا بروميير كيسيون في الدوزيام بارتي، هذيك لا كيسيون الاولى بان اف راه كونتينيو. دونك اون اف مالها اشنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا نمونطريو بان اف راه ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت، من اخر ستريكتومون مونوتون. وغنرجع معكم للطابلو دو فارياسيون تاع اف اللي درنا في لا كاتريام كيسيون بتيتس. دونك اش كتلاحظوا معايا هنا بان لا فونكسيون راه كرواسونت. علاش ما قلتش ستريكتومون؟ لان كتانولي في 1. دونك شوفوا تبعوا معايا شنو غنقول هنايا. on a pour tout x appartient l'intervalle اش من الانترفال ردوا معايا البال. هنايا بغيت ندوي على اف بريم، دونك خصني ندير الزيرو خارجه. علاش؟ لان اف بريم ما مديفينياش في الزيرو. الا رديتو معايا الالف بريم راه ما مديفينياش في الزيرو. كيدير هنا اف بريم، ردوا معايا البال، اف بريم راها كتانولا في لو 1، دونك خصني ندير هنا ويكال. مزيان، تبعوا معايا هنايا. اش ممكن نقول دابا؟ واش عندي الحق نقول بان لا فونكسيون راها ستريكتومون كرواسونت؟ لا. علاش؟ لان اف بريم راها بوزيتيف ماشي ستريكتومون بوزيتيف، وانا هنا في ليكزيرسيس نحتاج لستريكتومون كرواسونت. مزيان. اي اون اف بريم دو اكس ايكال زيرو على هاد الانترفال هذا فوقاش اف بريم كتساوي زيرو الا كان اكس ايكال 1. يلا تبعوا معايا، غنرجع معكم من واحد الرومارك درناها في الكور تاع الديريفاسيون. شوفوا معايا الرومارك الثانيه. الرومارك الثانيه اش كتقول لنا؟ سي اف بريم اي بوزيتيف، ها هي بوزيتيف، واشنو اخر؟ اي نو سانول كو اون ا نومبر فيني دو بوين. الا رديتو معايا البال اف بريم راها كتانولا غير في 1، كتانولا في واحد نومبر فيني دي بوين. البوين في هذه الحاله هي 1. الوغ اش ممكن نقول؟ ممكن نقول بان لا فونكسيون راها ستريكتومون كرواسونت. دونك واخا تكون عندي هنا اف بريم ماشي ستريكتومون بوزيتيف، ولكن الا كانت كتانولا في واحد النومبر فيني عندي الحق ندوز للستريكتومون. هادشي دابري هاد الرومارك الثانيه. الوغ شنو؟ الوغ اف مالها ستريكتومون كرواسونت. هنا زيرو خارجه، ولكن ما تنساوش لا فونكسيون راها ديفينيها في الزيرو كونتينيو. دونك عندي الحق نقول ستريكتومون كرواسونت على الانترفال زيرو بلس لانفيني و زيرو داخل. علاش؟ لان لا فونكسيون راها مديفينيها في الزيرو. ليماج تاع زيرو راه هي زيرو. نرجع دابا ليكزيرسيس تاعنا.
مزيان. الوغ اشنو دونك لي كونديسيون بجوج راه عندنا. عندي الحق نقول بان اف راه ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. الوغ اف ادمي فين كتكون مديفيني هاد لا فونكسيون ريسيبروك. عطاونا تما سموها جي ديفيني سور جي. وشنو كتساوي هاد جي؟ هي ليماج تاع اي. شنو هي اي عندي في هاد الحاله؟ هي 0 بلس انفيني. غنمشي نحاول نلقى هاد الجي هادي. لا فونكسيون اف راها كونتينيو على هاد لانترفال ستريكتومون. دونك عندي الحق نستعمل داك الطابلو. دونك عطاتيني هنا اف تاع 0. علاش؟ لانها مديفينه في الزيرو، وهنا بالنسبه للبلوس انفيني غندير بلوس لافيني. ولا ديتو البال ما قلبش لورد. اشنو هو الشرط باش نستعمل هادشي؟ خصها تكون كونتينيو على داك الانترفال، وخصها تكون ستريكتومون مونوتون. كانت ستريكتومون كرواسونت ما كنقلبوش، كانت ستريكتومون ديكرواسونت كنقلبو. ونرد البال الا كان ليليمون داخل كندير ليماج، كنخرج كندير لا ليميت. اف تاع 0 راه هي 0، ولا ليميت بلوس لانفيني راه فيها يتحسبناها. لا ليميت بلوس انفيني راه هي بلوس انفيني. دونك الا رديتو معايا البال جي هو هاد لانترفال هذا. مزيان ندوز معكم لا دوزيام كيستيون. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا كالكولي اف دو بتيتا بعدا كالكولي اف دو او. دونك غنرجع لا فونكسيون. فيما لقيت اكس غنعوضها ب او. دونك عطاتنا هي او موان راسين كاري دو او اي لين دو او. اي لين دو او راه هي واحد. pouvez montrer que f moins 1 est dérivable في هاد l'élément. مزيان. دوك شنو هما الشروط باش تكون اف ولا اف موان 1 ديريفابل في هاد ليليمون هذا؟ نرجع معكم لا بروبريتي اللي درنا في الكور. فين هي؟ مزيان. تبعوا معايا في هاد لا بروبوزيسيون هادي. عطاونا سوا اف اون فونكسيون كونتينيو ستريكتومون مونوتون باش تكون لا فونكسيون اف ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. شنو قالوا لنا؟ سي اف اي ديريفابل من اكس 0. دابا شنو بغينا نمونطريو هنايا؟ بغينا نمونطريو بان اف موان 1 سمحوا لي عافاكم اف موان 1 راها ديريفابل في ايكغيك 0. غير تبعوا معايا دابا باش ما تلفوش ليا. هذا هو عندي في هذه الحاله، هذا هو عندي ايكغيك 0 وهاد او هي اكس 0. دونك فوقاش غنقول بان اف موان 1 راه ديريفابل في ايكغيك 0؟ فوقاش شنو هما الشروط؟ هو خص تكون اف ديريفابل في اكس 0 وخص تكون اف ديريفابل في او. وشنو اخر؟ وخص يكون لو نومبر ديريفي ديفيرون دو 0. قلنا اف مالها اي ديريفابل اون او. علاش؟ كار اف اف عندي اف راه ديريفابل على هاد لانترفال كامل، وهاد لانترفال راه فيه او، دونك غتكون ديريفابل في او. الكونديسيون الثاني هو خص يكون اف بريم دو او خص يكون ديفيرون دو 0. هادي شحال كتساوي؟ تبعوا معايا. اف بريم شحال كتساوي؟ هي جي
اف بريم دو اكس هي جي دو اكس على جوج راسين كاري دو اكس. دونك غنطبقها، عطاتينا هي جي دو او، فيما لقيت اكس نعوضها به على شنو؟ جوج راسين كاري دو او. خصني نمونطري بان هادشي راه ديفيرون دو زيرو. دونك غنمشي نحسب. دونك خصني هنا جي دو او. مزيان، ها هي جي. دونك عطاتينا هي جوج راسين كاري دو او موان دو موان إلين دو او، كلشي على شحال؟ على جوج راسين كاري دو او. هادي غتعطينا زيرو. دوك غتعطينا هي دو راسين كاري دو او موان دو. نقدر نسامبليفي بديك دو، تبقى لنا هي راسين كاري دو او موان زان على راسين كاري دو او. وردوا معايا البال، فوقاش هادشي غيكون ديفيرون دو زيرو؟ الا كان النوميناتور ديفيرون دو زيرو وراه هاديك الراسين دو او راه ديفيرون دو ان، الوغ اف بريم دو او اتيكال شنو؟ الراسين كاري دو او موان زان على الراسين كاري دو او، وهادشي راه ديفيرون دو زيرو. مزيان، دونك لي كونديسيون بجوج راه مفيريفين. الوغ اف موان زان مالها اي ديريفابل فاشنو؟ فاش من ليمون او موان راسين كاري دو او. هذا هو ايكغيك عندي في هذه الحاله. مزيان، بتيت بي قالوا لنا ديتيرميني اف موان زان تاع او موان راسين كاري دو او. قلنا دونك بويسكو اف موان زان اي ديريفابل في هاد لي ليمون، دونك عندنا الحق نسولو اشنو هو لو نومبر ديريفي تاع هاد لا فونكسيون في هاد لي ليمون. دونك هو لو نومبر ديريفي فاش او موان راسين كاري دو او. غنرجع لديك لا بروبوزيسيون اللي شنو قبيله. مزيان، اي دونك هنا اشنو كتقول لنا بروبوزيسيون؟ بان الا كانوا هاد جوج تاع لي كونديسيون هادو، الا كانوا هاد جوج تاع لي كونديسيون، الوغ اشنو؟ اف موان زان راها ديريفابل اون نيكراك زيرو دو بلوس اشنو هو لو نومبر ديريفي؟ ها هو شحال؟ غنستعمل ديك ليغاليتي الاولانيه. دونك شحال كتساوي؟ هي واحد على شنو؟ ردوا البال هنا راه عندي اف موان زان، وردوا البال هنا شنو راه عندي غير اف. اف بريم فاشنو؟ في اكس زيرو. وشنو هي اكس زيرو عندي في هذه الحاله؟ اكس زيرو عندي راه هي او. بالنسبه لاف كندويو في او، وبالنسبه لاف موان زان كندويو على او موان على ليماج تاع او اللي هي او موان راسين كاري دو او. اف بريم تاع شحال؟ تاع او. قلنا استعملت ديك ليغاليتي الاولانيه، ما استعملتش هذه، لا استعملت غير ديك الاولانيه، مخرج هذيك الاولى، هذه الاولانيه هذه. مزيان، داكشي علاش ردوا معايا البال. هادي كنحطوها في الدينوميناتور، داكشي علاش كنفيريفو بانها بعدا راه ديفيرون دو زيرو، حيت الا كانت ايكالا زيرو راه ما غاديش تكون اف موان زان ديريفابل في داك في هاد ليليمون هذا. ضروري خصها تكون اف، خصها تكون ديريفابل، و لو نومبر ديريفي خصو يكون ديفيرون دو زيرو. وشحال كيساوي داك لو نومبر ديريفي؟ راه قلنا هي راسين كاري دو او موان زان راسين كاري دو او. وهادشي اللي كاين هنا. وهذه هي شحال؟ هي راسين كاري دو او على راسين كاري دو او موان زان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، ونرجعو ليكزيرسيس تاعنا. Donnez le tableau de variation de f-1. دونك شنو غندير هنا؟ غادي ندير الدومين دو ديفينيسيون تاع اف موان زان. شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ راه هو داك لانترفال جي اللي لقينا، لانترفال جي اللي ايتيغال شنو؟ 0 بلس لانفيني و 0 داخله. لا فونكسيون اف موان زان حتى هي راه مديفينيها في الزيرو. دونك غندير هنا 0 بلس لانفيني، هذا هو لانترفال جي.
كنديرو هنا الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف موان لا فونكسيون ريسيبروك دو لا فونكسيون اف. مزيان. دابا خصنا شنو هو لا مونوتوني تاع اف موان غنردو معايا البال. غنمشي لو كور تاع لا كونتينيتي. شوفوا معايا دابا هاد لا بروبريتي. دابا هادو شنو هما لي بروبريتي دو لا فونكسيون ريسيبروك. راه درنا هادشي في لو كور تاع لا كونتينيتي. دونك سي اف اون فونكسيون كونتيني ستريكتومون مونوتون، هادو هما لي كونديسيون باش تكون اف، باش تكون ديك اف موان زا اكزيست. قالوا لنا بان اف موان زا راه كتكون كونتينيو على اف دو اي اللي هو الجي عندنا في هذه الحاله. اي اشنو اي ا ميم سونس دو فارياسيون كو لا فونكسيون اف. لو سونس دو فارياسيون تاع اف موان زا هو النيت بالنسبه لي فارياسيون كتاخذهم من اف. دونك كي دايره اف على لانترفال اي، لانترفال 0 على الدومين سون دومين دو ديفينيسيون ستريكتومون كرواسون. دونك حتى اف موان زان غادي تكون ستريكتومون كرواسون، غير اف على اي اللي هو 0 بلس انفيني، وبالنسبه لاف موان زان كتكون ستريكتومون كرواسون على جي. دونك هادو هما لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف موان زان. La quatrième question هي tracer dans le repère OIG la courbe de f-1. تما قالوا لنا OIG زعما غنرجعوا لا كورب تاع لا فونكسيون اف. دونك هو لا كورب تاع لا فونكسيون راه فايت درناه. اشنو غندير باش نكونستروي سي دو اف موان 1؟ غادي نمشي لهاد سي دو اف. ردوا معايا البال عافاكم. دابا هنا لا فونكسيون اف راه ادميون فونكسيون ريسيبروك على سون دومين دو ديفينيسيون كامله. ردوا البال راه ماشي ديما، بعض المرات كتكون اف مديفينيه في المثال على ار كامله، ولكن كتكون ستريكتومون مونوتون غير على واحد لانترفال. دونك ملي تبغي دير سي دو اف موان 1 غتمشي دير السيميتري تاع اف بارابور هاد دلتا هذا اللي هو ليكواسيون y ايكال اكس غير على داك لانترفال اي، غير على لانترفال اي. دابا عندي لانترفال اي راه هو 0 بلس انفيني، هو الدومين دو ديفينيسيون تاع اف كامله، ولكن راه ماشي ديما. دونك شوفوا معايا شنو غندير. غنمشي لدي بوين وغندير ليهم السيميتري. دونك السيميتري تاع هاد البوين بارابور هذا هي النيت. السيميتري تاع هاد البوين راه هي النيت. مزيان. دونك غنحاول نديرو شويه متقطع. دونك لا كورب تاع غيكون بحال هكا. الا بغيتي تكونستروي لا كورب مزيان تقدر تمشي دير شنو داكشي اللي يساعدك باش تكونستروي لا كورب تاع اف. اشنو هو اللي يساعدنا؟ ساعدنا هاد الدومي طونجونت وهاد الطونجونت هذاك. دونك نقدر نمشي ندير ليهم السيميتري بارابور هذا. دونك غتعطينا شي حاجه بحال هكا. دونك السيميتري تاع هذا، السيميتري تاع الطونجونت بارابور هذا هاد دلتا هو هذا، يكون شي حاجه بحال هكا. فهمتي؟ خاصني نحافظ على ديك التعامد مزيان. والسيميتري تاع الدومي طونجونت راه هو غيكون بشي حاجه بحال هكا، يكون شي حاجه بحال هكا. دونك كيفاش غيكون لا كورب؟ غيكون شي حاجه هذا طونجونت تكون شي حاجه بحال هكا، والسيميتري في المثال تاع هاد البوين راه هي تقريبا هادي. دونك كيفاش غندير؟ نمشي في المثال لهاد البوين هادي وندير ليها السيميتري. دونك غندير التعامد وغناخذ ميم ديستونس، ناخذ في المثال هنا 15 باش تجيني مقاده. دونك شحال عطاتني هنا؟ تقريبا واحد. ملي كنقول واحد راه هي 2 سنتيم عندي، غتجيني تقريبا هنا. نمشي عاوتاني لهاد البوين هادي. دونك عطاتنا واحد جوج قريبه 3 ياك، ها واحد ها جوج قريبه 3 تكون تقريبا هنا. دونك لا كورب تاع اف موان 1 غادي يكون شي حاجه بحال هكا. هذا ما تنساوش هذا راه طونجونت اوريزونتال. مزيان. اش غندير دابا؟ نحاول نكونستروي بالسيلو. ما ننصحكمش نتوما ديروا السيلو. ندير بالسيلو ومتقطع من الفوق باش يبان. دونك هذا اللي متقطع شنو هو هذا؟ هذا هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف موان 1. نقدر نسميه
سي دو اف موان 1. نتمنى هادشي يكون واضح لكم. بالنسبه لا 5e كيسيون، اكسبليكي جيوميتريكمون بوركوا لا فونكسيون اف موان 1 ني با ديريفابل في الان. دونك فينا هي الان هي هادي، قالوا لنا تما اكسبليكي علاش لا فونكسيون اف موان 1 ني با ديريفابل في لو بوين دابسيس 1 ولا في لو بوين 1. قلنا سي دو اف موان 1 admis une tangente qui دايره الطونجونت هذا فيرتيكال فاش من بوين au point d'abscisse 1 et d'ordonnée 1. Alors f moins 1 la fonction مالها n'est pas. اش كتلاحظوا بان سي دو اف موان 1 في البوان دابسيس 1 اي دوردوني 1 في هاد البوان هادي راه عنده طونجونت كي داير فيرتيكال. ردوا معايا البال، ما قلناش اغوش ولا ادروات، بجوجهم في البوان اغوش و ادروات راه بجوجهم عندي طونجونت. الو شنو اف موان 1 ني با ديريفابل فاش من بوان فاش من واخا ماشي هنا ماشي او اون فاش من إليمون في هاد لابسيس هذا في واحد ماشي لوردوني. مزيان نمشي معكم للكاتخيام بارت. كاتخيام بارتي قالوا لنا سوا اش لا فونكسيون ديفينيسيون اف بار montrer قالوا لنا تمايا montrer que h est une fonction paire. تبعوا شنو غندير؟ سوا ديما ملي تبغي تبدا تمونطري بان فونكسيون بير ولا ان بير خذ اكس فين في الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون باش نخدم اللي هي اش. عندنا في هاد الحاله الدومين دو ديفينيسيون تاعها راه هو ار. قلنا باش تمونطري بان اون فونكسيون بير خصك جوج تاع لي كونديسيون. خصك تمونطري بان بوغ توت اكس ابارتينا ار موان اكس تا هو راه ابارتينا ار، هادي راها فري. الا كان اكس ان غيال الا ضربناه في الموا غادي يولي غيبقى ان غيال، غير الا كان بوزيتيف غيرجع نيجاتيف والا كان نيجاتيف غيرجع بوزيتيف. المهم راه كيبقى غيال. مزيان اشنو خصني نمونطري عاوتاني؟ خصني نمونطري بان اش تاع موان اكس راه كتساوي اش دو اكس. دونك غنمشي اش اشنو عندي هنا؟ عندي هنا اكس. دابا هنا بلاصه اكس شنو عندي فيها هنا موان اكس. دونك غنمشي لهاد الرولاسيون هادي فين ما لقيت اكس باش نعوضه بموان اكس. دونك عطيتينا هي اف تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع موان اكس. مزيان وما تنساوش بان لا فونكسيون لا فالور ابسولو مالها هي براسها راه اون فونكسيون بير. دونك عطيتينا هنا اف غنطبق هادي عطيتينا لا فالور ابسولو تاع اكس. وشنو هي هادي؟ راه هي اش دو اكس. دونك عندي هاد لي كونديسيون بجوجهم فري. الو اش غنقول وهادشي فري بوغ توت اكس ابارتينا ار. الو شنو؟ لا فونكسيون اش مالها اي اون فونكسيون بير. مزيان نمشي لا دوزيام كيسيون. قالوا لنا في لا دوزيام كيسيون montrer que ولا vérifier que بان h de x égale f de x pour tout x appartient à l'intervalle 0 plus infini و 0 داخل. دونك اش غندير؟ سوا x من داك الانترفال سوا x من هاد الانترفال هذا. باش نمونطري هاد ليغاليتي غادي نمشي نبدا من h ونحاول نوصل ل f. قلنا h de x اشنو كنعرفوا على h؟ كنعرفوا غير هاد العلاقه هادي. دونك عطيتينا هي f تاع لا فالور ابسولو تاع اكس. تبعوا معايا مزيان، هي اف وهنا كي داير اكس
راه بوزيتيف، دونك لا فالور ابسولو تاع اكس غتكون هي اكس نيت. علاش؟ لان اكس بوزيتيف. ايوا صافي، انا مونطريت بان اش دو اكس ايكالا اف دو اكس. لا تخوازيام كيسيون واش هي تراسي دون لو روبير او اي جي، هذا اللي درناه هنايا. اشنو؟ لا كورب دو لا فونكسيون اش. نقدر نقول هنايا الور لا فونكسيون اش راه كتساوي لا فونكسيون اف، ولكن غير على هاد لانترفال هذا، ماشي متساويين ديما، لا غير على هاد لانترفال. مزيان. ماشي. يلا واحد الرومارك عافاكم. دابا بغيت نكونستروي لا كورب دو لا فونكسيون اش، ولكن ردوا معايا البال واحد الرومارك. اش راه كتساوي اف غير على هاد لانترفال، دونك على هاد لانترفال راه غادي يكون عندهم ميم كورب غير على هاد لانترفال هذا. دونك لا كورب تاع لا فونكسيون اش على هاد لانترفال 0 بلس لانفيني راه هو لا كورب تاع لا فونكسيون اف نيت. دونك غنمشي نرجع لا فونكسيون اف وغادي نديرها بالزرق، غنحاول نكونستروي ولاش غندير نديرو بالخضر، نديرو بالخضر صافي. غنرجع لا كورب تاع لا فونكسيون اف وغادي نعاود عليها بالخضر. مزيان. ولكن ردوا معايا البال، لا فونكسيون اش راها مديفيني على ار كامله، وكي دايره لا فونكسيون اش تبعوا معنا راه مونطرينا بانها يون فونكسيون بير. دونك لا كورب دو لا فونكسيون اش هي هذيك نيت، راه غادي يكون ادمي لاكس ديزوردوني كوم اشنو؟ كوم اكس دو سيميتري. دونك غنمشي لهاد البارتي اللي هي من 0 بلس لانفيني، وغادي ندير ليها السيميتري بارابور ا لاكس ديزوردوني. علاش؟ لان لا فونكسيون اش اي اون فونكسيون بير. نقدر عاوتاني باش نكونستروي لا كورب دو لا فونكسيون اش نمشي نشوف داكشي اللي ساعدني باش نكونستروي سي دو اف هنا، ندير ليه السيميتري لهاد الجي. اشنو يساعدنا؟ هاد الطونجونت، هاد دومي طونجونت هذا السيميتري تاعو بارابور اي ار لاكس ديزوردوني هو النيت. دونك اش غندير؟ غنمشي لداك الطونجونت. طونجونت فين كاين 1 دونك غنمشي ل 1 وغندير طونجونت اوريزونتال. ديما ملي تبغي داكشي اللي يساعدك لديك الجي دير ليه السيميتري. بحال قبيله ردي في البال مشيت لهذا ودرت ليه السيميتري، ولكن ماشي غندير السيميتري بارابور لاكس لا، كندير السيميتري حيت بغيت نكونستروي سي دو اف موان مشيت لهاد الطونجونت اوريزونتال درت ليه السيميتري بارابور هذا. علاش؟ لان سي دو اف موان غيكون هو السيميتريك تاع هذا بارابور ا دلتا. دابا غنمشي لهذا وغندير ليه السيميتري، ولكن ماشي بالنسبه للدلتا، لا بالنسبه لاكس ديزوردوني غيعطينا شي حاجه بحال هكا. ونقدر نزيد ناخذ السيميتري تاع هاد البوان الاخرانيه هنايا. دونك غناخذ هادشي بحال هكا، ناخذ من 10 باش يبان ليا العبار، باش بداك الشيء باش مشيت هنا نمشي به هنا. فين هاد 10 هادي؟ هي هادي. خص يكون عندي التعامد ضروري، انا راه مستعمل هاد الشريطات باش ندير التعامد. دونك شعطاتنا هنا ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 7. دونك هنا غنمشي ل 17. نتمنى تكونوا فهمتوا شنو درت. دونك كيفاش غندير بالقلم الرصاص عاد من بعد. دونك سي دو اف غيجي بحال هكا، انا غيكون عاوتاني دومي طونجونت غيمشي لهاد البوان. ما عرفت اللون واش كيبانوا لكم ولا لا. هذا بوحدو راه كان بالاحمر هو السي دو اف. بالنسبه
الاش هو مشيت لهذا عاودته بالخضر وخصني نزيد ندير ليه سيميتري. هذا خصو يبدا يخرج بشويه عشان نوطونجونت في هاد البو. دونك هذا اللي بالخضر من هنا، هاد اللعيبه اللمه هادي، هذا هو سي دو اش. ما عطوش كيبان لكم في واش هادو مفرقين في الالوان ولا لا. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.